حيد يلا، جربه خارجه ومدقدقه. يلا سير، الله يحفظك. المهم الدراري، صافي، لا كيبقى يصوني ليا بزاف، ومعنا عندي الجيب زوين ديال داكشي، قولوا لي موبرا، هذوك السراول، عرفتي، ديال الكوستيمات حلوه، كتخشي التليفون كينزل حلو، كتجبدو حلوه، فهمتي؟ انت اللي كان كاين اخر دراري تشكيله. بالنسبة للناس اللي ما شافوش، راه تلاحت في شي باجات، وانا حتى البارح. بالنسبة للناس اللي ما شافوش، غيشوفوها دابا مباشرة ان شاء الله. بسم الله والرباح ان شاء الله. وانا مآمن بان المنتخب ديالنا اللي الرئيس ديالو هو انا نجيبوا هذا اللقب، ثم غنجيبوا هذا اللقب، ثم غنجيبوا هذا اللقب. المدرب هو مجيد الخال، مجيد الخال حارس كبير، والحمد لله دابا راه غادي في التدريب مزيان وكيفهم في كره، وصديق، صديق قديم، فاش كنت كنلعب في الرشاد كان صديق ديالي. هو اللي شو انسب لهذه المنظومه، وتايق فيه بانه غيجيب اللقب، ولا جاب اللقب غيصلع زعما الركراكي. صافي صافي مجيد، انا تايق فيك اخويا مجيد. مجيد الخال اسطورة ديال حراسة المرمى المغربيه، اسطورة ديال حراسة المرمى المغربيه. لولا الظروف، اللاعب المغربي الاسطورة اللي ما نصفاتوش الكره، اللي كان يمشي بعيد، ها هو ان شاء الله دابا في ايطاليا، الله يسخر ليه. ما كرهتش عليه يسيني مع شي فرقه تما ويبقى تما. لولا الظروف، اسطورة ديال الكره المغربية ديال الشوارع مشى تما باش يعيش الحلم ديالو، والله يسخر ليه. الناس ديال سيدي قاسم كاملين فرحانين به دابا، وكنلقبونا بمحمد صلاح المغرب. محمد صلاح راه مشى لسويسرا قدو، والله كان مشى لبازل راه مشى قدو. الله يسر على لولا الظروف، ان شاء الله بقى تما لعب مع الميريا. كاين نبيل درار، اسطورة نبيل درار، منتخب كاس العالم، كاس افريقيا، بشكتاش، فينيرباخشا، لعب في الفراقي بزاف تبارك الله. تا هو لينا الشرف يكون في الفريق اللي فيه الرئاسة ديالي انا، الله يحفظني. وكاين مبارك بوصوفه، ال capitaine والاسطوره ديال الكره المغربية والهداف التاريخي ديال المنتخب الوطني، ما no comment. مبارك بوصوفه كنت غير كنتفرج فيه، لا ولا نبيل درار، لا لولا الظروف، لا مجيد الخال، اساطير لي زكريا حدراف. حتى باقا الحلاوة هي غنضربكم دابا فرحانين، عرفتكم فرحانين، عرفت دابا المنتخب لاعب غدا مع 6 فرحانين، راه هو الرئيس. كاين عصام الراقي، عصام الراقي البيت اللي كان مارك على الجيش في دونور، فاش كان يقلب هذاك هو يعطيها، فاش كان مع الرجاء هذاك على تطوان، لا لا على الجيش، لا على الجيش كان قلب في دونور، قلب هو يعطيها هذاك. انا سيروا تفرجوا في الفيديو ولا ما ندويش. عصام الراقي حلاوة عاوتاني، ها تا هو راه واعر، راه casseur واعر. زكريا حدراف اسطورة ديال الكره الافريقيه، وكنلقبو انا من احسن اللاعبين اللي دازوا في تاريخ الكره الافريقية. زكريا حدراف راه معروف، معروف لا في مجال ديال كره القدم، لا داخل الوطن لا خارج الوطن. زكريا حدراف راه اسطورة من الاساطير ديال الكره المغربية. كاين المهدي العمري، ما شاء الله عليه، لاعب تا هو عنده وزن ديالو، كيلعب فوتسال مزيان تبارك الله عليه، تا هو تمت المنادات عليه من عندي انا ولبى الدعوه، اللهم لك الحمد. وكاين الياس الناصري، هذا تا هو لاعب من خيرة اللاعبين اللي جالس بهم الكرة الوطنية. وكاين نادر اللواح، نادر اللواح ومن لا يعرف فيه، هذا هو اللي دا ال ballon d'or ديال هذه البطولة ديال Kings League في دبي، اسباني مغربي من خيرة اللاعبين اللي كاينين في اسبانيا. وكاين محمد سعود ديال الفوتسال، لاعب اسطورة في الفوتسال، حتى هو الناس عارفينه. كاين حاتم الفنياني، راه من لن يعرف هذا راه ما نقدرش انا نقدمو حيت نتوما كلكم كتعرفوه، وغيعرفكم على نفسه في البطوله، وخصوصا في الماتش ديال غدا، وعدني غيماركي هاتريك. وثم فؤاد العمراني، لاعب ما شاء الله عليه، تا هو من اسبانيا، تا هو من خيره اللاعبين اللي نجبت لهم لينا الساحة المغربية على الخارج. واخيرا كاين هذا تبسحس، كاين مروان مزيريره، مدرب الحراس ديال les espoirs ديال الوداد، حارس ثاني. وكاين يوسف بن سلام، الحارس ديال المنتخب الوطني ديال الفوتسال. وانا كنقول لكم هذه البطولة ما غنزقلوهاش. غندويش باش ندوي. شي كثرة الهضرة راه كترجعها بالتمركين، في الاخر يبداو يشوفوا يقول لك هذا واش كان كيقول، ما خسروا، حنا غنربحوا. ما ندويش بزاف بحال انشيلوتي، صافي غنبقى داوي. هاد الماتش ديال غدا والله تا مربوح. يلا انا ما غاديش، انا ماشي حنت رئيس غنجي غنبدا نقول لكم غندير لكم غندير لكم غندير لكم. انا ما جايش نقول هاد الهضره، انا جاي نقول لكم.